Bonjour, on va commencer la leçon des oscillateurs mécaniques qui est formée de 4 paragraphes. Les pendules élastiques, deuxièmement pendule de torsion, troisièmement un pendule pesant, quatrièmement un pendule simple. Donc pour chaque pendule, on va faire des études expérimentales, théoriques et énergétiques. Qu'est-ce que c'est un pendule? Un pendule, c'est un corps qui a un mouvement de va-et-vient autour de sa position d'équilibre. Donc إلا كانت عندنا واحد البوزيسيون ديكيليبر حطينا ان كور غتكون عنده الفا اي فيان في هاد لا بوزيسيون هادي إلا حركتو غادي يرجع لبلاصتو سي تين بوزيسيون ديكيليبر. بار كونتر هادي سي با اون بوزيسيون ديكيليبر إلا حركتو ما غاديش يرجع لبلاصتو. الفرق الرياضي راه باين بيناتهم، هادي اف سكوند بوزيتيف وهادي اف سكوند نيجاتيف. دونك ندوزو البونديل. دونك هنا كلمة اوسيلاتور خصني نعرف لا بوزيسيون ديكيليبر. ان بونديل élastique est formé d'un ressort et d'un corps S. ressort غنسميه R. هذا c'est un pendule élastique. l'étude énergétique ديالو، l'étude غادي نبداو بواحد étude expérimentale. on va tirer هاد لو ressort، هاد لا بوزيسيون غنسميها 0، غادي ناخدو ان روبير هنا avec une distance نسميوها في الاول x max، une distance d. إلا طلقتو افيك فيتاس انيسيال ما غتبقى اكس ماكس، سون فيتاس انيسيال اكس ماكس. غادي نطلق هذا، وملي غادي نطلقو غادي يبقى يتحرك. نسيبوزون غنطلقو ب 2 سنتيمتر. دونك الموفمون غادي يكون ريكتيلين اونتر 2 اي موان 2. إلا خدينا هذا افيك دي بوين غادي نبقاو نسجلو. مثلا غادي يعطينا بحال هكا الوقيته اللي عندي هنا، الوقيته اللي هو هابط حتى الموان 2 طالع 2 وتتبقى غادي. شوفوا معايا طالع هابط طالع هابط. دونك لو موفمون غادي يكون عندي موان اكس من اكس ماكس حتى الموان اكس ماكس. لا بيريود غادي نحسب شحال من بوان عندي هنا مثلا، ونحسب بين وحده وحده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. عندي طو تقريبا تتكون 40 ملي سكوند، ونقول ان لا بيريود هي 12 فوا 40 ملي سكوند 10 موان 3. 12 فوا 40 هي 480 ياك 480 ملي سكوند. هذه هي لا بيريود. و اكس ماكس غادي نخرجوها من هنا 2 و موان 2. دونك ليتيد اكسبيريمونطال تنخرجوا منها الاكس ماكس و موان اكس ماكس تنخرجوا لا بيريود. لا بيريود هي من هنا لهنا، مثلا هنا غتكون 0.48 اون سكوند. Donc la nature du mouvement شنو هي؟ le trajectoire est rectiligne au x de t، l'élongation تتسمى et les sinusoïdales. تنقولوا on a un mouvement rectiligne sinusoïdal. هذه la partie expérimentale. ندوزو دابا la partie dynamique. Donc étude dynamique. Qui dit dynamique dit force. C'est la force اللي غتكون عندي هنا un ressort à vide. ressort à vide la longueur ديالو L0 وهنا la longueur L. L moins L0 غنسميها دلتا L، هي l'élongation هي L moins L0. la force est proportionnelle delta L l'allongement. Donc غادي نقول ان لا فورس اي بروبورسيونال، كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي هو كا تيتسمى لا كونستانت دريدور فوا دلتا ال اون فالور ابسولي. ناخذ مثال، ناخذ بحال هكا. دونك ناخذ ان روسور لونغور ديالو ال 0 هي هادي انكور هنا. غادي نجر هذا. دونك الزيرو عندي هنا غادي يولي الروبير اكس، هذا هو ليكيليبر. وحده مره واحده غندير ان الونجمون، غادي نجر هادي اكس بوزيتيف. دونك لالونجمون هنا دلتا ال هي ال موان ال 0. ال موان ال 0 هي هاد الاكس.
si on comprime هكا هذه غادي تكون حتى هي x غير الفرق هنا x négatif وهنا x positif. La force appliquée par le ressort غادي تسمى une tension de ressort, la tension du ressort. كيفاش غتكون la force هنا؟ La force دائما elle tend à faire revenir le corps S vers la position d'équilibre. La position d'équilibre نسميوها O و le centre ديال هذا نسميوها G. دونك دائما la force غتكون غاديه من G ل O من G ل O. شحال تساوي la force هنا؟ l'allongement هو L0 moins L0 هي 0. دونك دلتا L هنا هي L0. L0 moins L0 égale à 0. دونك la force هنا égale à 0. La force هنا هي K fois هاد لا ديستونس باش جرينا الرسوم هي K fois X. هنا هي L0 moins هاد X قلت لكم en valeur absolue. دلتا L en valeur absolue هنا هي K fois X. دابا بغيت نردها en vecteur 0 0. إلا درت هنا en vecteur فين غادية لا فورس؟ غادية العكس ديال I غادية هنا. La force a un sens opposé de I. Donc اش غتكون؟ هي moins fois I. وهنا غادية مع I. La force غادية مع I ولكن هاد الإكس راه نيجاتيف. دونك هنا راه بحال موان 5 بحال موان دونك خصني نضربها موان. دونك في لي دو كا ديما اف ايكالا موان كا فوا اكس بمعنى اف ايكالا موان كا. شنو هي اكس؟ هي من او جي. دونك لا فورس ايكالا موان كا فوا او جي تتسمى ان فورس. هاد الموان تعطيها ان فورس دو رابيل دائما تترابلي تترجع بحال لا سونيت بوطونه ديال السونيت تنبرك تترجع فران تنبرك تترجع. دونك ديناميك عندنا ان فورس. إلا عندنا ان فورس دابا غنديرو ليتيد في واحد الحاله من الحالات. بالمناسبه هنا عندي 4 الحالات. ملي تنكون هنا اكس تقدر تكون لا فيتاس بوزيتيف ولا لا فيتاس نيجاتيف. في اكس نيجاتيف تقدر تكون لا فيتاس بوزيتيف ولا فيتاس نيجاتيف. دونك عندي 4 اسهل الحالات السهله فيهم الزيرو هو هذا هي تكون اكس بوزيتيف ولا فيتاس بوزيتيف. دونك هذه هي اكس. دونك هنا غتكون عندي بي وهنا تي وهنا ار وهنا لا فورس اف. هذا هو اكس. الروبير سيستم ايتيدي هو اس. الروبير هو او اي حقاش غنعرفوها سيستم موفمون ريكتيلين. البيلون فورس عندي لو بوا لا رياكسيون ديال هاد لو بون ما غاديش يكون فروتمون. وعندي لا فورس اللي هي لا طونسيون دو ريسور. دوزيام لوا د نيوتن اش تقول ان بي بلس ار بلس اف ايكالا ام ا. بروجيكسيون سيفون او اكس ديال بي هي 0 ديال ار 0 moins F égale à MA. Avec F, شنو هي ال F؟ avec F هي K fois X. و avec A هي l'accélération هي الديريفي تاع الفيتاس ولا الديريفي دو فوا ديال لا بوزيسيون. دونك هذه هي moins KX égale à MX دو بوان. هي moins غادي نحولوها لهي هي MX دو بوان plus KX égale à 0. Donc x de point plus k sur mx égale à 0. C'est une équation différentielle de deuxième ordre. La solution d'ILA, c'est une équation différentielle. A pour solution, à ce moment-là, solution. Solution, il y a x de t égale à x max cos 2pi sur t0 t plus phi. X, c'est l'élongation. X max هي لا فالور ماكسيما ديال اكس لان الكوس يكبر فيها هي ما غاش يفوت واحد. هي لومبليتود ماكسيمال. تي زيرو سي لا بيريود بروبر دو بي سور تي زيرو تتسمى لا بيلساسيون في هي لا فاز ا لوريجين. اكسبيريمونطالمون عرفنا نخرجوا هادو ثلاثه نخرجوهم. دونك الا كانت اكس دو تي هي هادي غادي نعوض هنا دو فوا وغادي نصيبو باش تكون ليكواسيون فيريفي وغادي نصيبو شحال تساوي تي. دونك شنو هي لا فيتاس دو تي؟ هي ديريفي ديال اكس هي اكس بوان. ديروا معايا الديريفي هنا هي موان دو بي سور تي زيرو اكس ماكس سينيس ديال دو بي سور تي زيرو تي بلس في. هاد الموان غادي ندخلها غتزادني واحد الفي تما غتولي دو بي سور تي زيرو اكس ماكس كوسينيس دو بي سور تي زيرو تي بلس في بلس بي سور 2
P sur 2 هي هاد moins sinus. Donc تنقولوا أن la vitesse est en quadrature de phase avec la position ولا l'élongation. دوزو معايا دابا لاكسيليراسيون A de t هي x دو بوان. غادي نعاود ندير هادي الديريفي. نديرو معايا الديريفي هادي. اش غتعطيني؟ غتعطيني 2p هنا موان 2p سور t 0 x max. غادي نعاود نخرج 2p فوا الكوسينيس تاع 2p سور t 0 t بلس في. الموان غادي نديه لهيه وغتعطيني هادي غنسميها الA max A max فوا كوسينيس 2p t0 t plus phi. Le moins غادي نزيدو p. Donc تنقول l'accélération et l'élongation sont en opposition de phase. إلا كانت الربع إلا كانت الزيرو هنا بحال إلا كانت x هنا لا فيتيس غتكون هنا لحقاش فيها موان و l'accélération غتكون هنا. هادو بيناتهم p وهادو بيناتهم لا فيتيس اللي سابقة لا فيتيس هنا p sur 2. دونك غادي نقولوا أن شوفوا معايا لاكسيليراسيون سي با اون كونستونت. الا عقلتوا معايا كنا تنخرجوا لاكسيليراسيون ياك. الا كانت ا ايكال 0 ا ايكال كونستونت و ا ديفيرونت 0. ا ايكال 0 قلنا سي ان موفمون اما ستابل ولا موفمون ريكتيلين يونيفورم. ا ايكال كونستونت سي ان موفمون ريكتيلين يونيفورم فاري. بار كونتر ا دو تي سي ان موفمون تراجيكتوار ريكتيلين ولكن الاكس ولا الا الي سينيسويدال. دونك سي ان موفمون ريكتيلين سينيسويدال. دابا غادي نعوض هذه هنا. عوضوها معايا في ليكواسيون. هذه هي ليكواسيون. غادي نعوض غندير ديريفي دو فوا. دونك اكس دو بوان نعاود نكتبها الا كانت تبان لكم. اكس دو بوان ايكال موان دو بي سور تي زيرو او كاري. هذه كامله هي اكس دو تي. بمعنى الا عاودت كتبتها غتعطيني اكس دو بوان بلس دو بي سور تي زيرو او كاري اكس ايكال زيرو. الا قارنت هذه مع هذه غنقول ا بور سوليسيون سي تي 0 هي 2 بي راسين ديال ام سور ك. دونك لا بارتي ديناميك هي هذه. والسلام عليكم.